إخوان الله عز وجل ما أوجدنا إلا لقضية مهمة: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الله عز وجل يقول: وكيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. بل من كرم الله عز وجل خلق كل شيء من أجلنا. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. الآن بعض الناس يحتفلون بعيد رأس السنة يا إخوان، والله عز وجل يعلم ما يفعلون. يا إخوان يحتفلون بأن عيسى ابن الله. السماوات تتشقق وتتفطر والأرض تنشق والجبال تخر، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. يا اخوي لا، ولو تجي بعض الناس لما نتكلموا عن الاحتفال يقول يا اخي ما في شيء، زملائنا نعرفهم اصحابنا نحتفل. يا حبيبي المسألة مسألة انتقاص لله، المسألة مسألة شتم وسب للذات الإلهية. يوم يقول هذا النصراني أو هذا اليهودي يقول بأن لله عز وجل ولد، السماوات تبغى تتفطر والأرض تبغى تتشقق والجبال تبغى تنهد. ليه؟ أن دعوا للرحمن ولدا. ولما نجي على صعيد البشر وعلى بعض شبابنا وعلى بعض المسلمين قال يا أخي ليش التشدد هذا؟ يا أخي مو تشدد بيني وبين القرآن. الله عز وجل يقول تكاد السماوات يتفطرن وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. ليه كل هذا؟ دعوا للرحمن ولدا دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. قل الحمد لله قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لو نعظم أوامر الله عز وجل يا أخي نبغى نعتز بإسلامنا. إيش الإسلام اللي أنت تعتنقه؟ إيش التوحيد اللي في قلبك؟ إذا جاء وصل بنا الحال نحتفل بكريسمس وبعيد رأس سنة وأصبحنا نقلدهم في كل صغيرة وكبيرة. قلدناهم في لبسهم، قلدناهم في قصاتهم، قلدناهم في أشكالهم، قلدناهم في أعيادهم. يا أخي فين إسلامنا؟ فين ديننا؟ فين عزتك بالإسلام؟ فين عزتك بالإيمان؟ فين حب الله عز وجل في قلبك؟
أقسم بالله وصل الحال ببعض المسلمين أنه يحتفل بعيد النصارى أكثر من احتفاله بعيد الفطر والعيد الأضحى. فين الإسلام؟ فين حب الله؟ فين تعظيم الرسول صلى الله عليه وسلم في قلب؟ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.